انا ما دحشتني. يا لطيف لك يا لطيف، خلص خلص ثبتتني. 1 2 3، بس بدي اقول لك كلمة. قولوا لا. يا سليل الاقطاع يا هم برياني، بس لو ما كنت ابو ولا عفوفة كنت ورجيتك قيمته. ولك واطي ولك معي، انا اولا ماني سليل اقطاع، انا من الطبقة الكادحة، ثانيا انا بروليتاريا ورسي كمان اذا بدك. والله روحك لا طلع. يا عدو يا عدو. يلا جاهز. هذا السلاح سلاح فردي فعال يستخدم في كافة المواقع الصديقة والتشبث بها في وجه الأعداء الغزاة الطامعين. ماشي. ويقسم إلى قسمين، قسم ثابت وقسم متحرك. أول شغلة بنعملها نعمل حركة أمان. ماشي. هاي حركة الأمان. هاي حركة أمان. ثم نضغط على الديك. يلا. هذا هو الديك. ها. بس أنا موجود هون من الساعة 10. ايه ما تاخذني، هلا بكتب لك اعتذار خطي. لا مو هيك قصدت عدم المؤاخذة، بس قصدت اني جيت على الموعد انا. تمام. معلم؟ ابي ربي انت معلم واحنا منك نتعلم. وانت بتستاهل طيارة. لا طيارة شوية عليك. خلاص. تعرف إذا ما بلصنا من هون شوي من هون شوي ما منعيش. بس عفوا استاذ، انا ما فهمت شو علاقة عبود بقصة بلصنا هي. يا رجل غلطنا وعيناه، ومن يوم اللي عيناه كل الموظفين بقسم المشتريات والموظفين التانيين صاروا من ذوي الدخل المحدود. أخي سعيد يخرب بيته، لك إذا تنكي ما عم بيقبل يكون عوايني معي. لا أنا البيت بضل إلك وأنا مسامحك في دنيا وآخرة. مو كرمالك، كرمال هالشبين الحلوين. والحمام نصه إلك، تشتغل فيه أنت وولادك، وأنا شريك معكم بالنص. جوزك ما راح أشنقك ولك. تحمل حالك وبتروح من هون، إذا بتفتح سيرة بالكلام اللي صار بيني وبينك بعدمك. ها فهمان؟ بالك لك ابو وين؟ عيونه شوف على النسوة، كان لازم بالأول يشيل المخزن. شفتوا على النسوة؟ هلا بنعمل حركتين أمان، ربك حميد حاطة دراكا وقال لك كان طار نص المخزن. حركة اثنين أمان، لا أمان يا شباب ما في شيء. وهي التي نرجع ونكمل. ها هلا باعتبار عملنا حركتين أمان ننسى عن المخزن. أنت مواعيدك إنجليزية. لا مو قصة إنجليزية وفرنساوية، بس الواحد ما بصير يتأخر على سيادة المدير العام. إيه بلا تفنيص، حاجتك بقى. شوف أنا بصراحة حابب أخدمك وساعدك، مو من شان شيء، بس لأنه حسان أخو مرتك هو صديقي ورفيق عمري. كتر خيرك عمي، فضلت على راسنا. ولو عمي فارس، أبوك بيضل أخي من لحمي ودمي، وانتو كمان ولادي. كبير عمي، كبير من يوم يوم، ونحن بنضل نتعلم منك. الله يبارك فيك عمي صبحي. أنت بتعرف قسم المشتريات عنا بالمديرية ما هيك؟ طبعا بعرفه، ورئيسه الأستاذ عبود رجال قمة. حاجة بقى قمة وقاعدة. اسمع، هذا زلمة لوح. شو هالحكي؟ شو لوحه؟ مثل ما عم اقول لك. هلا أنا يا حزرك قديش راتبي؟ عجزت. ها عجزت يا سيدي. أنا راتبي بالشهر 15,000، وأنت بتعرف بحكم وضعي الوظيفي قديش عم بصرف حفلات واستقبالات ما بكفي. شو يعني موت أنا وولادي من الجوع؟